الله اكبر، الله اكبر. الخدام كلهم بالچادر والزوار كلهم بالقاعات. الخدام كلهم بالچادر والزوار كلهم بالقاعات. عسكري يشارك بالخدمة الحسينية. هلا هلا بيهم، هلا بيهم، حياهم الله. تفضل يا زاير. حياكم الله متابعينا وكل هلا بكم. اليوم هي الحلقة السابعة اتوقع، واللي وصلنا بيها الى رميثة، وان شاء الله راح ننطلق من رميثة للحمزة، نحاول نوصل للديوانية. فخليكم ويانا وتعالوا شوفوا الاجواء من الحمزة للديوانية. نقول بسم الله، ننطلق من رميثة متجهين للحمزة. الساعة 4:30، راح نمشي لحد الساعة 7 الصبح تقريبا. ما شاء الله، شوفوا خيرات الحسين هواي، ما شاء الله. ما شاء الله بقى، شوفوا السيارة وين تستمر، شوفوا. هلا وياكم، هلا بيكم. مستمرة هناك السيارة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تسلم. هاي احلى شيء بالمشاية. خل نبردكم شوي، خل نبردكم. بلشت المعازيم تعزب الزوار على بيتهم، ياخذونهم مبيت. شوفوا الساعة 4:30 ونص. موفقين ان شاء الله، ماجورين. ما شاء الله الزوار خير من الله، وصلوا للسماوة، نعمة وفضل من الله، الحمد لله. ماجورين ان شاء الله. هلا بيهم، قواهم الله. من هذا الحر لازم نركب. قلبك يا زاير. الف هلا. الف هلا، حياك الله. هلا هلا بيهم، هلا بيهم، حياهم الله. تفضل يا زاير. العصاير الطبيعية والألبان بهذا الشارع مو طبيعية. موكب بعد موكب، شلونك؟ موكب بعد موكب، ألبان وعصاير طبيعية، لأنه الجو حار. شوف هذا المعدل. ممنون حبيبي، تسلم تسلم تسلم. ناجي وزعوا الليدي وموطة، يعني ما شاء الله بدعوا. ما شاء الله. شوف هاي راية الكبار شايليها الشباب، على وياكم، الله يعطيكم الصحة والعافية إن شاء الله. ما شاء الله احنا الجماعة يوزعون فواكه. حساسية ما اقدر. ما شاء الله المعازيم كلش هواي، كلها تريد زوار. عليكم بالعافية. رحم الله والديك، تسلم تعيش. شوفوا هذا الموقف، عسكري يشارك بالخدمة الحسينية. راجعين ان شاء الله موفقين. نسبتنا القطعة اللي فاصلة بين الرميثة والحمزة، وهاي القطعة راح نمشيها بسرعين الليل مثل قطعة البطحة، لا كهرباء اكو ولا مواكب، بس نمشي والله كريم. اهم شيء نوصل للحسين. راجعوا حجية، الله يعودكم ان شاء الله، طول عمرك. السلام عليكم حجي، بارك الله ماجور. قعدنا بحسينية للصلاة والعشاء، إن شاء الله بعد هي نكمل متجهين إلى الحمزة. الله اكبر، الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. صار وقت الصلاة، كل الزوار نزلت للحسينية حتى يؤدون فريضة الصلاة، وهذه هي أهم رسالة أكد عليها الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام. كلها نزلت للصلاة، من بعد الصلاة يكملون مشي. موكب عابس بن شبيب الشاكري، كفيل الموكب سعد شنور المنصوري، تأسس الموكب 2007. عندي قانون واضعه للأول ما أسست الموكب. اي خادم يجيني يمشي بقانوني، وهو الزائر اولا في كل شيء. في السبح حسن يصير السبح، الزائر يسبح ممنوع اي خادم يسبح قبل الزائر. وجبة الطعام نخلي الطعام الاكل بالقاعه، الزوار يغادرون المكان، العفو الخدام، الزائر ياخذ راحته، لان انا خادم متغرب وجاي من اجل خدمة زوار سيد الشهداء، فانا اريد احسس الزائر بانه كانه ببيته، ما حد يمه، ياكل براحته، يسبح براحته، ينام براحته. فترة الظهيرة الخدام كلهم بالچادر والزوار كلهم بالقاعات، القاعات الحمد لله مبرده. وللعلم هذا الموكب نشأ من جدريه مال لبلبي بال 2006. يلا انطلقنا بعد استراحة الصلاة والعشاء، متجهين وان شاء الله راح نوصل للحمزة، من بعده باكر نتوكل الى الديوانية. وصلنا لبوابة الطابو اللي تابع لقضاء الحمزة لمحافظة الديوانية. شوفوا لي هاي القطعة ما بين الطابو والحمزة سلام الله عليه، حتى مواكب ماكو مثل ما جاي تشوفون، بس انا وعلاوي بالشارع جاي نمشي. شكرا. زوار عصير ايراني هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. شوف عصير ايراني والله توصل ابو حبيبه ما تقدر تطيني بعد. ليمون ليمون. ما هو عصير طيب. اطول قطعة واصعب قطعة هي قطعة الحمزة سلام الله عليه. تشوفون بين موكب وموكب ما يقارب كيلو الى كيلوين، يعني هسه ذاك موكب والموكب الثاني حتى قام ما يبين من قد ما بعيد. فان شاء الله بقى لنا 10 كيلو ونوصل للحمزة. استراحة راح ناكل وجبة خفيفة ونكمل ان شاء الله. هذا قطار، طبعا هذا قطار المسافرين، شوفوا لان بغرف وكبير ما شاء الله. واخيرا وصلنا لقضاء الحمزة، الساعة 12:30 من بعد مشي من الساعة 7، واخيرا وصلنا. هذا من هنا مقام او مرقد الحمزة سلام الله عليه، بس ما راح اقدر اصوره لانه ورانا طريق طويل. يا الله صباح الخير. نكمل مسيرنا من بعد استراحة الفجرية اللي اخذنا بيها غفة 3 ساعات، وهسه ان شاء الله راح نكمل مسيرنا من الحمزة متجهين الى الديوانية. هذا مضيف قوام الحمزة، مفتوح على طول السنة 365 يوم، 3 وجبات باليوم. هذا الموكب لبن بارد ولا مستمرين بالمشي رغم حرارة الجو. انا وعلاو اللي حسدتوه طقيتوه عين قام ما يمشي. جو حار وشمس حارة. هذا الطفل شنو عرف من الحسين؟ واقف هاي الشمس يخدم ويوزع ماي بارد. شنو تعرف عن الحسين؟ شنو تعرف عن الحسين؟ يا اخي الطفولة حلوة. رغم حرارة الجو بس مستمرين نمشي. وعلاوي شافني بطيء قال صاحب ثاني قال امشي وياه، شوفوه دق بين ناقصه. لانه الجو حار اشتريت هاي الجفيه حتى اغطي وجهي بيها عن الحر، لانه الجو ما ينحمل الصراحة. بردان وبرود. رحم الله والديك، الله يعاونكم ان شاء الله. طول عمرك حجي، طول عمرك ان شاء الله. عمي هذا كلام هاي الحمزة. شوف هذا الحجي واقف يوزع ماي ويستقبل الزوار، وهذا الشمس وهذا العمر. انا ما تشرب اغسل وجهك. رحم الله والديك حجي. لا اشرب اغسل وجهك بالعافية يا حسين. ممنون حجي. هذول قاطعين الشارع جاي ياخذون زوار. وايه ديوانيه؟ انت تريدنا نقعد؟ والحمزه وايه ما تصل وياي. جاي يموتون بالواسطة ياخذون اياهم. طبعا كل المواكب جاي توزع غدا، والساعة واصلة ب9 هسه، وما شاء الله خير من الله. الدجاج والسمك واللحم، ما شاء الله، الله يعافيكم ان شاء الله. شوف هنا الخادم هذا يوزع رقي فد شي على قولته احمر وحلو. هلا بيهم. السلام عليكم. الف هلا، الف هلا. هذني كبار. اكو صغار واكو كبار. ممنون. هلا بيهم، هلا بيهم. هذا مو مطعم، هذا موكب بقضاء الحمزة، دجاج شوي للزوار مجاني، كله مجاني مثل ما جاي تشوفون، وشوي من هذا المضبوط، جايبين احسن شواي بالحمزة. من البصرة استاذ. ها، من اهل البصرة، حياك الله. من عندنا اهلنا انتم، الله يعودك ان شاء الله. جاي هنا من الله يخليك. السلام عليكم. ماجون ان شاء الله ماجون. هذا الموكب يسوي سمك شوي للزوار. شوفوا عمي اهل الحمزة سويتوا. ماجورين ان شاء الله ماجورين. وصلنا لنهاية الفيديو، هذا كان كرم وضيافة أهل الحمزة. انتظرونا بالفيديو القادم، راح يكون عن أهالي الديوانية.